السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ هانين بخير، وكنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ايوا رمضان مبارك، العيد تبارك الله ما شاء الله في الطريق. ايوا البنات، اليوم غنشارك معكم مملحات، يعني فايت مني مشاركاهم معكم، ولكن دابا راه كاين تحسينات، زدت عليهم شي حاجة. المهم بقاو معنا حتى الاخير ان شاء الله على بركة الله. غندير واحد جوج معلقات ديال المطارد البنات، جوج معلقات ديال المطارد على كيلو الفورص. صافي كنحين ما نخلي حتى حاجة في ديك الجبيبنيه. صافي كندير ربعه ديال الزبدة، كيبقى الزبدة اختيار ديالكم، الزبدة اللي بغيتو. وعفوا على هاد الاجعاز ديال هاد. الزبدة كتكون شوية مدايره على درجه حرارة المطبخ. الهريسه انا كنبغيو المملحات يكونوا حارين شوية، كندير الهريسه المعجونه وعاد باش كنزيد الهريسه الغبرة. حيت كتبقى ديك الهريسه كتبقى الحرور، كيبقى اختيار ديالكم. هنا كندير واحد شوية ديال ضامه ديال الثومه، وكندير واحد معلقه كبيرة ديال التحميره. والملحه ما تقوش الملحة بزاف، حيت فيها الهريسه مالحة، المطارد مالح، يعني ما تقوش الملحة في الخليط. صافي وكندير واحد جوج كنورات البنات، يعني واخا هي شوية غير صالحه للاكل، كتبقى اختيارية، بغيتو ديروها ديروها، ما ديروها ما ديروهاش. صافي حيت اصلا حنا ما كنديروش هاد المملحات بزاف، الساعة اللي كنديرو كنبغيوهم يكونوا بنان ويكون القوام ديالهم كامل. صافي كندير واحد الكاس ديال الزيت وكنخلط كلشي البنات حتى الخليط يصير بحال الكريم. كنخلطها مزيان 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 البنات، غتولي بحال الكريمة هانتوما كيف ما كتشوفوا. يعني الفيديو راه شارح راسو. شدي يا احلام. هنا كندير واحد 5 الفرماجات، نسيت ما درتهمش في الاول. كندير 5 الفرماجات. ثم كنخلطهم مزيان، ما يكونوا في الثلاجة لا والو، باش كدا غير كيذوبوا. صافي بعد ما كنخلطوا 5 الفرماجات كلشي الخليط كيولي بحال الكريم، ما تخليش داكشي مكركب فيها ومحصر. انا البنات الزعتر قلبت عليه حتى عييت، ما عرفت عندي كاين ولكن ما درتوش. كيدار فيها الزعتر باش كيطلق هو داك النسمه ديال الزعتر، كيجي زوين البنات وكيجي رائع. يا سلام يا سلام على الزعتر كيفاش كيجي في هاد المملحات. ولكن انا حيت ما درتوش، انا كنديرو ولكن ما درتوش. صافي بعد ما درت كندير الفرماج، درت واحد 10 دراهم، قول شي 15 درهم ديال الفرماج احمر، يعني قويت فيها الفرماج الاحمر باش كيجي بنين. يعني كتاكلي المملحات بنان البنات، راه ماشي بحال ديال الزنقة، ايه الديكور كاين ولكن المذاق لا، ما نقول لكمش ما فيها مذاق، ماشي بحال ديال الدار كتكون ملقمه وبنينه وحاجه الدار كلها زينة. صافي كندير هاد الكيلو ديال الفورص، كنبقى نرمل فيها حتى كتنسجم ديك العناصر ديال اللي قامه مع الفورص، كيف ما كنبقى نحربل فيها بحال ما البنات حتى مني كتحرب ليها مزيان بحال هكا، يعني ما كتاخذش واحد جوج كيسان ديال الماء، ما كتفوتيهمش. انتو كيف ما كتشوفوا جوج كيسان ديال الماء، ما كتكونش العجينة مرخوفه، ما تكونش قاصحة، يعني ما بين وبين. المهم ما تخليوش العجينة ترخف لكم البنات، ماشي كدلكي العجينة غير بصباع يديك كتجمعيها. هانتوما كيف ما كتشتي. راه ما كانشي كنبرك معاك فيها وندلك فيها بهذا، غير بحال كنجمع غير بصباعي ليا. كيف ما كتشوفوا كنلولبه بحال ما هكايا، وكنجمع اللولبه وكنجمع حتى كنحس بها تجمعت مزيان. انا هاد العجينة البنات انا عجنتها بالليل حتى بغيت النعس، عجنتها ودرتها في البلاستيكه ودرتها في الثلاجة حتى الغد ليه الصباح. غير فقت ساليت الشغل ديالي وبديت كنصوب فيها البنات. يعني قد ما عطيتيها الخاطر وعطيتيها هذا كتجي ساهله في خدمتها. صافي كنقطع انا المهم الشكيلات اللي بغيتي ديري، 4 5 6، كتقطعي دوك الكويرات اللي غتديري كل حاجة منها شوية شوية. صافي انا درت غير 4 الشكيلات البنات، كل حاجة منها شوية. نكور شي تكوار ما كديريش، عا كتجمعي بيديك بحال ما هكايا. صافي كتجمع بحال ما هكا وكنديرها في بلاستيكه، البلاستيك احسن. يعني عطيوها لك، كنتي غتصاوبيها بالليل صوبيها عجنيها في الصباح، كنتي غتصاوبيها في الصباح عجنيها بالليل، يعني باش كتجي زوينة. كديرها في الثلاجة كتعطيها خاطرها. اي حاجة البنات اللي كتعطيها خاطرها وكتعطيها الوقت ديالها راه ما مستحيل ما تجيش زوينة، ضروري ما تجي زوينة البنات. صافي كيف ما كتشوفوا انا كنكور فيها. انا البنات ما كنعلقش، يعني كنديباني باش ما كان داكشي اللي كاين في الدار كنديرو، ما كان المهم الحاجة تجي بنينه وبس. صافي البنات بعد ما فقت في الصباح جمعنا الدنيا قادينا صافي، وبغيت كنجبد غير بالكرة من الثلاجة، ما كنجبدش كلشي في خطره باش تبقى العجينة قاصحة. صافي انا هاد المديليك صغيور غالبه عليه البنات كيعجبني في الدليك ديالو، كيجيني ساهل المملحات. صافي كنورق هاد العجينة في سطح العمل، كنورقها حتى كيبان. المهم كتبغي داكشي اللي بغيتيه. انا كيعجبوني رقاق بزاف الناس، كيجيو زوين في ماكلتهم، كيجيو بحال الشكل ديال الشيبس، كيجيو رائعين. صافي وكندير المريشمات اللي بغيت. انا هاد المريشمات واخده مني اصلا ديال المملحات، اصلا المملحات مبقاوش كيداروا دوك الصغيورين كيف ما كتعرفوا، شوية كبروا بحال الشكل ديال الصابلي. صافي كنبقى تنرشم هاد الشكل حتى كنكمل اللاطه ديالي جوج. خرجت ليا قولي لاطه ونص، حيت انا ما درتش في الجناب وفي داكشي. والعجينه اللي كتشد عليكم البنات ما دلكوهاش، ديروا غير وحده فوق وحده صافي، وعاود دلكوها تاني. هانتوما كيف ما كتشوفوا نعمر اللاطه ديالي. البنات جربوا هاد المقادير وتفكروني، واللي عجبو الفيديو ما ينساناش من j'aime والتعليق ديالكم، واللي ما مشتركش معنا يشترك معنا. ايوا البنات هنايا البنات غضحكوا عليا، هنايا كندير البيض غير بصبعي، قلبت على ديك الشيته ديال هذا، يعني حطيتها مع الشي المراشم وداك الشيء، قلبت عليها ما لقيتهاش. ايوا خصني نديباني ملي وليت حاطه العجينة وحاطه كلشي ومقاده اللاطه ديالي، راه خاصني نديباني. صافي هي ديك درتها بصبعي، انني جاني ساهل في الزريعه، كنهز غير بصبعي وكنحط باش ما كتشتتش. ومني كندير الزريعه البنات كندير ثاني واحد شوية البيض في يدي في صبعي، وكنديرها فوق الزريعه باش الزريعه ما تطيحش، كتبقى لاصقه البنات ملي كديري عاوتاني البيض فوق منها. انا كنت كندير واحد الوقت، حيت مع حد كثرة التجربة كل خطره كديري، يعني كتعرفي الحاجة اللي خاصك والحاجة اللي ما خصكش ديريها واللي ديريها. انا كنت كندير الزريعه وكطيح ليا صافي، هذيك صافي ولي ندير هاد الطريقة هذه، جاتني ساهله وزوينه، مابقاش كطيح ديك الزريعه، يعني كتبقى لاصقه في المملحات. انا جاتني بالصبع بحال ما هكا، والله العظيم الا جاتني ساهله، يعني ربي دار ليا السبب توضر ليا الشيته. صافي هذيك البنات بقيت كملت هذه جاتني فيها لاطه ونص، التشكيل جاني فيها لاطه ونص، كتجي زوينة الزريعه البنات. بغيتي الزريعه ديال القرعة ديك الخضراء، الزريعه ديال هذا، المهم الزواق كيبقى اختياري وصافي، هذه افكار وانتم كتختاروا داكشي اللي بغيتو. المهم اي حاجة درتها بحال الزريعه ديال القرعة ولا الزريعه هذه ديال هاد الكحله هذه، المهم ملي كديريها كديري ضروري ديري الشيته وديروها دهنيها من فوق من الزريعه باش الزريعه ما تطيحش لك. ايوا البنات هذه la tarte ديالنا. ايوا عاود درت هاد المريشم ديال النجيمه، انا درت البيض البنات طربته، درت فيه غير شوية la sauce ديال la sauce soja وشوية الهريسه صافي. كندهن المريشمات وكندردر بال pavot البنات. ال pavot تا كيجي المنظر ديالو زوين. ايوا كيف ما كتشوفوا البنات ديك البوطه مهيله بحال الشمعة، نتوما كيف ما كتشوف يعني الا بغيتي يجيك الطياب يا سلام يا سلام. هانتوما البنات هو الطياب ديالو، شتي كيفاش كيجي محمر. الا كانت البوطه منقوصه، الا كانت البوطه مجهده راه ما غيطيبش لكم، اصلا حتى هما رقاق، خاص البوطه ضروري تكون منقوصه البنات، وبالاخص ملي كيسخن الفران يعني كيجيو رائعين. صافي البنات هنايا بعد ما كملت دوك الشكيلات جوج غنبقى هذا هو الثالث البنات. هذا غندلكو في الورق الزبدة، غنديرهم غير الصبيعات طوال هادو، نديرهم غير رقاق. انا قلت لكم البنات كنديباني انا باش ما كان ماشي باش تكون عندي مسطرة. انا خديت هذيك المعلقة ديال العود المعلقة ديال العود بغيت كنسطر بها، يعني عرفت على القياس. في الاخر حيدت المعلقة وبغيت يعني بقات عيني ميزاني عيني ميزاني حتى كملت. مني كنكمل كندهنها بالبيض وكندردر داك الجلجال الابيض، كيجي زوين فيها البنات. الجلجال كيعطي واحد المنظر يا سلام يا سلام. صافي مني عرفت القياس وليت كنضرب الجراره بلا هذا بلا ديك. المهم كنديباني الوقت وصافي، ما يمكنش ما دير المراة هي اللي تكون ديباني في البيت ديالها باش ما كان، ماشي الا ما كانش الحاجة تقدر تاجلها ولا لا، انا كنديباني بداكشي اللي كاين كنديباني به. يعني حيت كاين واحد النهار ما كتلقاي من يتسخر لك من يمد لك من هذا، يعني خاصك تلقاي باش ديباني. صافي البنات كيف ما كتشوفوا صافي انا غندهن هذا بالزبده بالبيض و la sauce soja والهريسه البنات. عرفتي حنا معتمدين على الهريسه كتجي زوينة. صافي كندهن هذه مزيان البنات، كندهنها وعاد باش كندردر ندردر الجلجلان الابيض. ديك الساعة كنبقى نقطع القياس اللي بغيت. ما نقولش لكم البنات كيفاش جاو هاد المملحات، يا ربي يا ربي. خلات بنتي قولي ليهم نقول لكم جاو زوين اللي بغيتهم لكم ان شاء الله. صافي انا بقى عندي الشكيل ديال الحلزون هذا اللي ما ماتش، خلات الديكور ديالو. صافي انا كنبدا ندفع اللور وكنبدا نرقق فيها البنات مزيان، كنبدا نرقق فيها حتى كنحس بها رقاقات ما بقاتش غليظة، عاد باش نبدا نحربل فيها. نتوما انا معكم في الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. يعني بالنسبة للمبتدئات وبالنسبة للناس اللي ما عارفينش، يعني انا ما خليت لكم حتى شي لقطة وما صورتش لكم البنات، خصكم غا تفرجوا فيا وديروا j'aime وال commentaire البنات ما تنساوناش. ايوا هذه كندير الجراره ديال البيتزا يعني بالزربه واحد السريعة ما نقولش لكم. صافي كنبدا نحربل في دوك الصبيعات بالزربه البنات. انا كثرت ما كنصوبهم كثار بزاف، يعني يدي طلقت عليهم ما بقاش عندي فيهم كاع نهائيا المشكل. هاد الشكيلات الاولين درتهم قبل الفطور، وهاد الشكيلات جرت جوج درتهم حتى مور الفطور. ايوا البنات هذا هما المملحات ديالنا، درتهم في السوبير ودرت لهم بلاستيكه باش ما يبردوش. انا البنات هادو غندير لهم لصقه وغادي نخليهم حتى العيد ان شاء الله. لا خليتهم محلولين يعني الوليدات بالسلامة ما يخليهمش. انا نخليهم حتى العيد ان شاء الله باذن الله. ايوا البنات، اللي شاف الفيديو ما ينساناش من j'aime ويبارطاجي للاهل ديالو، صحابو، خوتو، خواتاتو. وكنشكركم بزاف على التعليقات ديالكم، واخا ما لحقتش انا في هذا رمضان الفيديوهات بزاف. ايوا المهم الساعة لله، ان شاء الله نتسناو الاجتهاد. انا ما كنلوحش الفيديوهات، يعني ما كتكونش تشجيعات من الناس والمشاهدة وداكشي علاش كان كيجيني شوية البخل. وبعض الخطرات كنتشجع كنقول صافي ما نبقاش نبخل على هاد اللوحان، ولكن الساعة لله. يلا بقاو معنا البنات، فيديو اخر ان شاء الله، وبارطاجيو البنات. كنشكركم بزاف بزاف. يلا غدا ان شاء الله تاني باذن الله.